صباح الخير عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الفيديو تاعي لقاكم بصحة جيدة حبوباتي. ربي عالم، نتمنى لكم كل خير ان شاء الله. اللي يقرا الله ينجحه، اللي يخدم الله يعاونه، اللي بيولد الله يسهل عليه يعطيه السويعه ان شاء الله، واللي راهي باغية الذرية الله يعطيها بالتوام ان شاء الله، واللي راه باغي حجه ولا عمره الله يرزقه ان شاء الله زيارة لهذاك البقاع المقدسة ان شاء الله يا ربي يا ربي، ويكون حنا دعائنا مستجاب. الله يرحم جميع الأمة المسلمة إن شاء الله، ويخلي لكم والديكم إلى حيين وإلى ميتين، ربي يرحمهم إن شاء الله. المهم كما راكم تشوفوا الشيرات، أنا كي نوض الصباح ها قهوتي أختي، يا ما تجيش وحده وتقول لي راكي مقويه قهوة أختي، أنا نموت على القهوة. لا راجلي قال لي نكسيك وما نشركش القهوة. ما نزوخ عليكم، ما نفوخ عليكم، ما نحط pain choco منا ولا الاخرى منا اختي، كل نهار بنهار، نهار نتقهوى بالكاطو، نهار بالخبز يا اختي. وهنا كما راكم تشوفوا اتشهاو لي الشيرات، والله ما نكذب عليكم خواتاتي، بيتزا تاع المقله ونغطيها بالكسكس. شوفوا الشيرات وتجربوها يا وتدعوا لي. شوفي انا ما ديري ليش j'aime دروك، ما تكتبيليش commentaire داك، روحي ديريها ورواحي كتبي لي j'aime، كتبي لي commentaire. شوفي عجينه سهلة مهله، ماء وملح، ما فيها ni خمارة ni والو، فيها برك la levure chimique، هذا مكان. شوفي وتخليها تريح، ومن بعد كيما راكي تشوفي هاني حليتها. وهذا فرماج شيرات، انا شريت fromage rouge، بقيت نقلش عامري شيرات. المهم شيرات la sauce انا مطيبتها وموجدتها كاع العام عندي انا la sauce، parce que كي نتشهاوها نديروها بالخف. ها كيما راكي تشوفي الشيرات، مسحي ماشي la sauce هنا راجلي شوفي ما يبغيش la sauce تقوي لا تولي من ياكل يتدفق منه من لا اختي، غير فتيته مسحي عليها منها اقتصادية. la sauce تبقى لك بزاف اختي، الطماطس راهي 14000 ما قدينا لهاش، وانا ولادي يبغوها. ان شاء الله التجار من هذا المنبر يرفقوا بينا بن عمي شوية. قال لي راه ياكل غير الطوماطيش راه ياكل. هيا اختي و la sauce، هذه la sauce ما نكذبش عليكم نشروها دائما parce que تاع بيتزا، ما غاديش ندير لها publicité، روحي حوسي عليها في supermarché وقولي له تاع البيتزا ديك اللي جاية orange. اختي ما نديرهاش publicité، انا نعشي دايرة مشاكل عمري اختي. ونديرها فرماج من الفوق كيما كي تشوفي. تبغي ديري fromage en portions، تبغي ديري فرماج طري، تبغي ديري فرماج اللي بغيتي، انا نبغيها بال fromage rouge ونغطيها بالكسكس. Oui ما تجيش وحده تقول لي ما عندكش هذيك الماشينه تاع البيتزا ولا panineuse، روحي بيك بيها اختي، انا بالكسكس والطاجين تاع بكري. Voilà الشيرات، نقسم لكم بالله شيرات وما تجوش وتقولوا لي ميم ميم. وهنايا بغيت نبارطاجي معكم الشيرات حماتي الكبيرة نبيلة ربي يحفظها ان شاء الله، جات صوالح اللي شراتهم لي، جات عندي بوركت لي. Voilà شوفوا شيرات، parce que راهي عارفه اختي، راهي عارفتني باللي 10 سنين يا اختي وانا في ديك ال chambre وديك ماشي كوزينه، في ديك في الحق كنت نشري صوالح قدي، ما نكذبش عليكم ما نصيبش وين ندير، parce que قشي بروحه كان في براكه. وريتها لكم الشيرات، انا الصدق والمصداقيه عندي، انا ما نكذبش عليكم. انا هذا وين استقليت ولات عندي دار، يا اختي اختي يا اختي مراها الكل مغبونه ان شاء الله. Voilà شيرات، الله يشافي لها ان شاء الله الحاج عبد الله ويخلي لها صحيحتها ويخلف عليها ان شاء الله، خلي لها وليداتها. المهم وهنايا كيما راكم تشوفوا راني جمعت هنا بعد ما ضربت عليك البيتزا وديك القرعة تاع الليموناد ما نحكي لكمش. Alors جيت قابل درت كاس قهوة، انا كاس قهوة دائما انا الصباح ومور الفطور ومع العشية، انا عجوزتي تنخلع تقول لك تشربيها بزاف. Alors جيت قابلت ميشو ودودو هنا، من يشبعوا يقول لك من تشبع الراس تقول للراس غني، من تشبع الكرش تقول للراس غني. Voilà شبعوا ضربوا الكاشير وضربوا البيض بالبطاطا كلاو اختي، وراهم يتراكسوا هنايا يا درا. وهنايا الشيرات بغيت نبارطاجي معاكم voilà تاج راسنا جد وليداتي، ربي يخليه ان شاء الله ويطول له في عمره، كون ما يطولش على ولاده ما يريحش. هاو جاوا وحماية خالد نوجه له تحية من هذا المنبر ونقول له الله يرزقك ان شاء الله بنت الحلال. ها مجاو دهموهم بصح ولادي انا كون ما يشوفوش جدهم ويقريسوه ما يريحوش. الليق يعطيهم دراهم. شوفوا كي راهم. وانا شيرات دركت كي l'auto كي الاخرين، parce que راني عارفه باللي عالم اليوتيوب راكم عارفين ما كان لا نحكي، يحوسوا على السوسه وشكون غرسها. لا اختي هذه هي خواتاتي، بارطاجيت معكم نهاري تاع اليوم كيفات. تهلاو في روحكم شيرات، ما تبخلوش عليا بهذيك ال abonné اللي ما كاش داخله معنا، رانا نديرو لايفات شابين، نجمعوا حنا شيرات في بعضنا بعض، متزوجات مطلقات عزبات كاع. الا الذكور والرجال ما يدخلوش عندنا، ماذا بكم، parce que حنا قناتي قناة للنساء فقط. المهم تهلاو في روحكم خواتاتي، ان شاء الله فيديو جاي يلقاكم بخير وعلى خير، بسلامه.